يلا ام احمد، وين صار الشاي؟ يا الله، اقول لك الحلال جوعان والزرعات ماكو ماي، منين نسقيهن؟ دبري لي حشيشات للهاشي. ان شاء الله، ان شاء الله. منا من الجيران طلع بوقي، المهم شبعا. طبعا، ايش فيك؟ شاي بارد. والله استوني نزلت من الشاي بارد اقول لك. والله استوني نزلت من النار. هذا شاي بارد. وداعت ولا استوني نزلت من الماء. ما صدقني؟ شاي بارد، ها الشاي بارد، هاي ها شوفي حار هذا. لهلك، يلا دم غراضك، لهلك، يلا يلا لهلك. بنتي جاي تاخذ شاي، الشاي، يلا يلا.